الحله بقى اللي هسوي فيها، جبت بقى فيها كده عيدان الكزبره والشبت، شايفين بالشكل ده. زي ما اتعودت بقى ايه من الخبره، زي ما اتعودت من مامتي الله يرحمها وجدتي اهو. انا بحب بقى ايه، بحب المدرسه القديمه في الطبخ، بحب الحاجات القديمه والشغل الاساسي ده بتاعنا. واجيب ورقه كده اللي هي بتبقى الورقه الخضراء دي اللي بتبقى على الكرنبايه من فوق، واضيفها كده ايه فوقيها، مش تحت الخضره، لا الخضره تحت اهي، وورقه الكرنب ايه اهي عليها كده. ونبدا بقى ايه نلف المحشي بتاعنا، ونقول ايه، ونقول بسم الله اهو كده. طبعا كلكم زي ما قلت لكم ما شاء الله عليكم اساتذه، بس انا بعلم لو في بنوته صغيره اهي اهو. صباع المحشي اهو، منتهى السهوله والبساطه. ده كمان اهي اهو يا حبيبي اهو. بصوا انا بحبه كده، هو الحجم ده كده المناسب للصباع المحشي. في ناس تحب تعمله اكبر من كده، طبعا دي اذواق وحريه شخصيه. اخلص بقى ونرجع نكمل مع بعض.